السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أداة جميلة عبارة عن إن أنا أقدر أعمل دوبليكيت للفيو. يعني لو عندي مجموعة من الفيوهات ممكن أعمل سيلكت كده وأقول له دوبليكيت فيو، فهو بيعمل لها دوبليكيت. ممكن أقول له دوبليكيت شيت، لو أنا عندي شتات أقول له أعمل لها دوبليكيت. طيب، في حاجة اسمها شيت فروم فيوز، يعني هاخد الفيوز وأحطها في شتات. الفيوهات اللي أنا عاملها، خلي بالك مفيش شيتات هنا خالص، بيقول لي اختار التايتل بلوك واختار الفيو بورت، عمل لي الشتات اهيت وحط الفيو في قلب الشيت، فده اكيد هيوفر لي الوقت. وممكن اقول له دوبليكيت شيت، لو انا عندي مجموعه من الشتات هقول له دوبليكيت شيت. فهي دبل هعمل دوبليكيت للشتات بالشكل دوت. بالك للرينيم، لو انت عايز تغير الاسم مره واحده فتقدر تعمل ريبليس من حاجة معينة لحاجة معينة، مثلا بدل AR ST وهكذا، بحيث ان هو يغير الاسامي بشكل سريع. الادوات دي كلها مجانية، هسيبلكوا الرابط اسفل الفيديو.